السلام عليكم حبوباتي، واش راكم غاليتي؟ ان شاء الله يا ربي كامل راكم ملاح وراكم غاية. البنات اليوم جبتكم المحل نور للافرشه والاغطيه، راه داير لكم تخفيضات بزاف شابه في الافرشه والاغطيه يعني المطارح. اش نقول لكم البنات، هنا ما تنساونيش ب j'aime و commentaire شباب هكا للفيديو باش الفيديو يطلع وياخذ اكثر عدد من المشاهدة. المهم البنات اللي راكم حابين les salons راهم كاينين، حابين شورات راهم كاينين، مطارح راهم في التخفيضات، كل شيء راه في التخفيضات. نتوما ما عليكم تبارطاجوا لي غير الفيديو باش يطلع وياخذ اكثر عدد من المشاهدة. partager عند عمتك عند خالتك، l'essentiel كاع la famille تاعكم رايحين فرصة بزاف هايلة، ما رايحين تلقاو les prix كيما محلات نور للافرشه. رايحين نبداو بال matelas 40، شحال؟ 450. 450 هاي عندك هذه على 65 الوافيه. وال 30 350. 350 راهم يسمعوا فيك. زيد شوف هذه صحيح، هادو 350 30 هذه 350 صح، وهذه 450، هذه 220، هذه 220. صالوات عندنا صالوات 4 مليون. 4 مليون. شوفوا باش تفهموا هكا، هذه شوره اللي راهي حابة تبدل الصالون تاعها، اللي راهي حابة l'essentiel اللي دارت دار جديدة، العرايس اللي راهم يجهزوا كيما هكا، قال لكم 4 مليون، 4 مليون. مخده هكا عامرة، هاي عندك فيها زوج مخايد، مخده عامرة وال couvre تاع ال matelas هكا، قلنا 4 مليون. هذه هي التخفيضات راهي بزاف هايلة. كاينه هنايا هادو، هذه ال matelas 65 على 280 وتطلع 16، تطلع 16، 4 5 بمليون هكا، 5 200 في الحبة. l'essentiel تبغي تدي زوج، تبغي تدي 4، كيما تحب، تبغي تدي 3، قد مقدور، معناتها كيما تحبي، ماشي شرط بالزويجه، بالزوج، بالواحد، كيما تبغي انتيا. هكا 200 في الحبة. يطلع 18، 18 يدير 250 هكا، 250 للحبه. ثاني حاجة شابه، حاجة garantie وحاجه garantie، يعني حاجة راكم عارفين خوتكم كي نجيبكم قلت لكم كون ما نصيبش حاجة هكا garantie الاخر ما نجيبكمش ليها. كاين هكا كاينه 90، كاين عندنا 3 بمليون، كاين 3 مليون تاع 65 متر 80، وهذوك les dimensions كامل عندنا. الله يبارك. هذه شحال قلت لي دروك؟ هذه 90، 3 مليون. 3 مليون هذه، قال لكم 3 مليون، هذه 3 مليون. صافي شحال راهي؟ صافي شحال راهي طايحة هكا الحبة؟ 333. 333. حاجة شابه، حاجة في ال garantie، وحاجه وشوفوا قال لكم لا ما طلعش عاودي رجعيها. l'essentiel راني شوفوا prix بزاف شباب في les matelas، ماش رايحين تلقاو prix كيما هذا. نزيدو نكملوا لهنا في الكوفيرطات هادو. الكوفيرطات هادو 50000 البنات. شوفوا شحال شابين هكا خفاف، هاي عندك qualité هكا تاع بلاصة ونص هادو. هام عندك، شوفوا هام عندك 50000. ثاني شاب 4 200، 4 200، هاي عندك قال لكم 4 200 هكا، 4 200. هام عندك فيهم les couleurs ما شاء الله، راه فيهم الالوان الله يبارك ما شاء الله. كاين كيما هكا ثاني تاع deux places، تاع بلاصة. هاي نجو لهنا تاع بلاصة، معليش وا نكملوا تاع بلاصة. هذه couverture تاع بلاصة هكا اللي عنده وليدات صغار، واه تجي تاع دراري، يقدر واحد كبير يتغطى بها. واه هاي ماشي جاية بلاصة، زعما جاية تقريبا بلاصة ونص، واه جاية بلاصة ونص. هاي عندك هاي وين 100000، هذه 100000 وخشينه، حاجة شابه تدفي. اللي عندكم تقدري تدي زوج، تقدري تدي واحدة ثاني كيما تحبي انتيا، كلشي بنا ب 100000. شوفوا هذه ثاني فيهم les couleurs كاع شابين تاعهم، جاية هكا. شوفوا هنا دقيقة تشوفوا نقلبوا لها هكا مشتي هذه، هاي شوفوا شابين بزاف راهم كاينين ما شاء الله. نزيدوا كاينه جبنا ال couverture اني شوف شي حاجة شابه، هذا deux places. شوفوا راهي محفره هذه deux places، هذه محفره deux places، حاجة شابه ثاني هذه المخيره كوفيرطه ونص ب les couleurs. شوفي les couleurs هذه شحال دير هذه؟ هذه 180000، هذه منا 180000. عندنا هكذا couverture 150 deux places في الوافيه. شوفوا هاي عندك deux places 150، 150 هاي وينه 150. هاي عندك وفيها كاع les couleurs، فيها كاع les couleurs اللي ما عندوش ولا اللي قلنا دائما العرايس اللي حابة تشري هكا فريش تاع المشتى. الحاف بمخايدو المطروز اللي فيه 3 نجمات 500000 هكا، 500000 500 كيما هكا، حاجة في الطرز، حاجة شابه، زوج مخاد وزوج الحوف مطروزين ب 500000. اي شوفوا ال prix راه ما شاء الله، والله غير راه ال prix حاجة حاجة بزاف هايلة. موديل هكذا تاع couverture هالي هالي حق المدينة شحال طلع voilà. هذوك 250. شوفوا هذه شحال شابه، شوفوا هكا 180 والله غير شابه هذه ال couverture. شوفوا ارواحوا رفدوها بيديكم، شابه بزاف. شوفوا تبان كبيرة، ماشي تاع deux places، تاع trois، كيما قال لك تغطي ثلاثة من الناس. شوفوا شحال قداه كبيرة بزاف وشابه، qualité ما شاء الله. 180 والله ما دير 180 في بعض المحلات. يعني هذه حتى وانني معني موالفه نصور وراني عارفه واش كاين، راني حلفت لكم يعني في بلاصتو. l'essentiel عجبني ال prix. كاين هذا الموديل اللي راه دخل جديد، ثاني موديل بزاف هايل العرايس، تقدروا تشوفوا فيه. كاين اللي يقدروا حاجة شابه. شوفوا ها، شوفوا البنات ها، باش كاين اللي راه يدير هكا تقول لك يطير، ها ما هي طير ما والو، حاجة بزاف شابه. هاي عندك روعه البنات، فيها كاع les couleurs. العرايس تبغوا تدوا هاد الالوان، شوفوا كي دايرة قداه وشابه بزاف. هاي عندك حاجة جديدة وفيها les couleurs. شحال دير هذه؟ 250. 250. شوفوا les couleurs تاعها، شوفوا الالوان جاية simple. هاي عندك كاع les couleurs، واه simple وشابه بزاف بزاف شابه هذه. شوفوا ما شاء الله البنات، حاجة بزاف هايلة. شوفوا ها عندك الكوفيرطات هذو منا كاع 180، كوفيرطات هذو منا خيري واش حبيتي ب 180 كاع الكوفيرطات منا. كاين هادو منا كوفيرطات تاع الدراري بزاف اللي راكم تحوسوا عليهم، كاين اللي سقسيتوني عليهم في la page. حاجة شابه في ال qualité، premier choix ماشي deuxième choix ولا تقليد ولا حاجة شابه. شوفوا هكا شحال دير هذه؟ هذه 180 الف. 180 الف راه فيه. كاين تاع البنات، ها عندك تاع البنات حاجة باينة، ما ننساوش البنات هما. شوفوا ها عندك، شوفي ان شاء الله وحده من البنات صغار تشوف الفيديو تزيد تحر لك على وحده هكا. هادو راهم كاينين ومتوفرين، حاجة بزاف شابه فيهم كاع les couleurs. ها عندك شوفوا البنات لهنايا ثاني كاين هكا، هادو ثاني 180. لا هذيك 200 في الحاجة المليحه. ها وعندنا موديل واحد اخر ما نخدموش حتى 160. صح كاين كيما هكا، هذا في الحاجة المليحه ماطله، هذه حاجة شابه تقدري تستعمليهم في الصيف في الشتاء في كل المواسم، يعني حاجة شابه تاع رقاد. هادو زوج ب 200,000، زوج ب 200,000 صافي طايحة 100,000 للوحدة، يعني تدي هكا بزويجه حاجة شابه. وهادو منا 180 هكا للزوج، هكا 180 للزوج. راه فيها كاع les couleurs، هام عندك les couleurs اللي فيها. شوفوا هام عندك الالوان، تحبوا تدوا حاجة كيما هكا. شوفوا راهم كاينين كاع les couleurs تاعهم، يعني بسم الله ما شاء الله. نجو نكملوا احنا الفيديو تاعنا. شوفوا البنات ثاني هنا راه كاين couvre-lit، ها عندك اللي تبغي تبدل مش 650 7 pièces. ها عندك كيما راكم تشوفوا هنا في la photo، ها عندك ثاني qualité حاجة شابه. ها عندك جاي في شوف دقيقة باش نوري لهم. شوفوا ها، شوفوا كيفاش جاي بزاف هايل ما شاء الله. ها حاجة شابه هكا فكي يتفرج كيما راكم تشوفوا، حاجة بزاف شابه. ها عندك كاين كيما هكا، كاين هذا هكا 450، وكاين هكا في ال rose. شحال هذا؟ كيف كيف 450، هذا 450 ثاني كيف كيف. شوفوا عريس تاع العام ان شاء الله، تاع العام اللي جاي ان شاء الله. الموديل تاع الريشة 600,000 به ب les couleurs تاعو، هكا 600 به ب les couleurs تاعو. ها منا تاع الباطل صغيرة، هادو les modèles كاع 400,000، هادو منا تاع هادو 400,000، هادو منا كاع 400. ها عندك راه فيهم les couleurs، قال لك فيه كاع les couleurs تاعو. ثاني شوفوا القماش ثاني بزاف شباب. ها عندك شوفوا القماش، شوفوا qualité هاي عندك بزاف هايلة، حاجة شابه بزاف. وصدقوني لهنا صدقوا المصداقية، يعني موالفه ندي عليها انا صوالح، كي ندي عليه حاجة كي يقول لي حاجة شابه نديها ما نزيد. شوفوا هكا شحال كيما هكا الدرا 180,000، 180,000. شحال فيه من pièce؟ qualité six pièces، six pièces حاجة شابه. ها عندك شوفوا هذا كان يدير 150,000، 130,000، هذا 130,000. يعطيك الصحة. ايوا صح. زيد شكاين ثاني les sorties دابا ثاني. هام عندك هذا 350,000، وكاين هذا في ال rose هكا اللي في ال rose 350,000، 350. وهذو منا هذو كاع 350، هذو منا كاع 350 صح. وهذو موديل كاع 450، وهذو منا 450. ها من العرايس. وكاين هادو منا 450، وكاين هادو 450، وكاين هادو منا 500,000. 500,000. ها عندك كاين تاع الرجال وكاين تاع النساء. ها ما عندك قاعدين غير حبات، ماشي قاعد quantité. اللي حابة تشري ولا راهو قلنا داير التخفيضات، يعني راهو داير solde. هادو ما كانوش بال prix هذا اللي راني lancé فيه، هنا راني درت لكم ال prix تاع التخفيضات. كاين هكا وكاين هكا rideau pièce وحده، شوف chargé حاجة شابه. عندك في الطول متر 80، في العرض عندك 3 متر. شوفوا كي شباب دقيقة تشوفوهم. كاين يدير 350، درنا لنا 300. او شباب ما شاء الله. شوفوا هذا بزاف هايل، هذا كان يدير 350 دوكا راه يدير 300. بصح شباب هذا ديريه غير وحده بلا ما ديري معاه لا ولا شاهو مع 3 pièces ولا وحده؟ وحده واه صح، هذا وحده. كاين هكا 3 pièces، هذا راه في مبلع دوكا. هذا راه 3 pièces قالكم صح. كاين هذا، كاين هذا في ال gris 3 pièces، هذا ثاني 3 pièces، هذا الوسطاني تاعو جاي في ال gris، حاجة شابه ثاني. واه هاد شوف اللي مفتوحين. شوفوا هنايا ها هذا 4 pièces قالكم شحال هكا؟ 650. كان يدير 650 دروك راه 550. هذا ها عندك 3 pièces، هذا ها عندك كيما 550 400. هذا 400,000. هاولي كاين هذا الموديل كان يدير 650، هذا 500,000 3 pièces. هاولي شباب ما شاء الله. هذا كاين هذا 300,000. شحال من pièce؟ 3 pièces. 3 pièces هاكا هادو منا كاع 3 pièces هادو les زورا. ها كاين هذا كاين يدير 500,000. 3 pièces ثاني هذا. même الريشة تاعو هايلة. شوفوا ها هذه الريشة تاعو ما طيرش، مخدوم qualité حاجة ما شاء الله. هاوليك شوفوا الوسطاني تاعو ثاني، شوفوا même في الريشة الطرزه تاعو الله يبارك. صح. كاين هذا 300,000. هاكا 300,000 ثاني 3 pièces. ها عندك les couleurs تاعو حاجة ما شاء الله. هذا بيه ب les couleurs تاعو كاين يدير 650 450 450. كاين هذا ال blanc 450,000. هاولي عطيت الهواء. كاين الباج تاعو هذا، وكاين في ال blanc cassé تاعو هاولي. كاين هذا هاوليك موديل حاجة ما شاء الله. هذا شباب، هذا هاي الحجرة هذا يمشي لك مع القعدة تاع 250,000. شوفوا شحال شباب هاي 350 مع الشتا، يعني هاد الالوان شتوية يعني. كاين هذا الموديل قطيفة normal حاجة بسم الله ما شاء الله. 300,000 400,000 3 pièces. 3 pièces هذا ثاني ها عندك. شوفوا تاع العروق هاولي، هاوليك ال panneau تاعو لا. كاين هذا تاع الحجرة 150,000. كاين توصيل 58 ولاية normalement كاين توصيل. قطيفة الهواء. ها عندك طاقة 3 pièces ثاني هذا. هاوليك ال panneau تاعو 250,000. هاوليك كاين هذا chargé. شوفوا هذا جاي chargé. هاوليك ال métrage تاعو. هذا شحال؟ فيه زوج متر. زوج متر 300,000. 300,000 بياسه واحدة هذا. كاين هذا قطيفة الهواء. Deux panneaux 150,000. وريلة les modèles فوق. شوفوا لهنا بسم الله، شوفوا لهنا الفوق هام عندك. شوفوا كاين بزاف les modèles هام عندك، كاين بزاف ما شاء الله كمية يعني. وكاين هادو منا هذه الهيدوره هذه شحال؟ كاينه هذه اللي qualité، كاينه هذه في qualité المليحه 205، وهذه 100,000. هذيك 100,000. 100,000 تاع بياسه 3 pièces 300,000. منا شوفوا راه فيها les couleurs كاع شابين. كاين هكا هذا، شوفوا هذا راه بالمخاد تاعو زوج مخاد حاجة ما شاء الله، حاجة شابه ثاني. même ال fermeture وفيه هايلي، هايلي ال fermeture تاعو deux places، جاي deux places هذا ثاني. ها عندك couvre-matelas، هذا اللي ما يحبوش لاستيك منهم. واه كاين تاع لاستيك اللي يجي منهم، كاين تاع لاستيك ثاني. كاين هذا الموديل تاع بلاصة هاوليك حاجة، هذا تاع بلاصة ثاني راه كاين حاجة شابه. شحال يدير هذا؟ 100,000. 100,000 حاجة شابه. كاين هذا الموديل ثاني كيما هذا، هذا يجي تاع القلوبه يجي ايوا يجي carré، وراه فيه les couleurs، راه كاين فيهم les couleurs. Drap deux places 150 تاع بلاصة 100,000 100,000 3 pièces drap و la housse. يعطيك الصحة الله يبارك. كاين هذا la housse deux places 150. زيد drap تاع الاولاد تاع البلاصة هاولي، ها وين 100,000. 100,000. كاين deux motifs، كاين هذا تاع سبايدر مان وكاين هذا في ال bleu. حاجة ما شاء الله ما شاء الله. Même تاع البنات، كاين ثاني تاع البنات ها عندك. البنات هاولي في الرش فيه تاع الميكيات. زيد 150,000. كاين هكا اللحاف هذا شحال؟ 200,000 للحبه هذا مع 200,000 للحبه مع المخدة. شوفوا المخدة تجي كيما هكا عامرة، حاجة شابه هذه ثاني. كاين هذا ثاني La housse qualité. حاجة شابه هكا. وري تشوف في la photo. شوفوا كيما كنتم تشوفوا فيه هنايا كيما هكا ثاني بزاف هايل ما شاء الله. هاو عندك مفتوح، هذاك هو اللي مفتوح. هذا هو مفتوح. هاو عندك مفتوح، شوفوا المخايد تاعو فيه les couleurs. هاوينه عاملين فيها زوج مخاد، même les couleurs فيها. كاين زيد تدخل ثاني سلعه شابه. شوفوا ها عندك même، شوفوا ثاني القماش تاعو شباب. هاو يجي لاستيك تاعو لهنا باش تدخليه في ال matelas، يشد لك في ال matelas. les couettes. ايه les couettes ثاني، les couettes اللي حابين تاع بلاصة حاجة شابه. هاي لك 200,000. هذو منا 200. 200,000. ها عندك شوفوا شابين تاع البنات هذه ثاني 200,000. هاي لك même هذه ثاني، هاي لك 200,000 وفيهم les couleurs deux places. كاينه من 250,000 وطلع. هادو منا من 200 حاجة ما شاء الله. ها عندك راهم كاينين، يعني كاين بزاف les modèles، كاينين بزاف les modèles شابين. نزيدو ثاني نصور لكم شورات هكا معمره. راهي وينه شوره بزاف اللي راهم يحوسوني. وريت لكم هذوك تاع 4 بمليون، وكاين هذا الموديل اللي راهي حابة حاجة ثاني. كاين هذا الموديل جاية في ال gris، la couleur تاعها بزاف شابه. هاي عندك motif تاعها يهبل. شوفوا البنات، هاي عندك بزاف هايلة. هذه شحال هذه؟ 500,000. هذه 500,000. شحال قلنا؟ 500. شحال؟ 500. لبست لك 4 سنتيم. 500 لكم 530. صافي نحاولكم هذيك 30. هاي عندك شوفوا كدير 650,000. كانت دير 650، يعني مصورتها normalement هذه من قبل. هاي عندك دروك راهي دير 500. حاجة شابه. شوفوا القماش وال gris ثاني بزاف شباب تاعها، la couleur تاعها شابه بزاف. كاين كيما هكا ثاني هذه في الباج اللي تبغي تدي في الباج ولا، وكاينه في ال gris. normalement فيها les couleurs ولا غير هذه؟ شوفوا هاي عندك، شوفوا كيفاش جاية بزاف هايلة ما شاء الله. هاي عندك قال لك تلبس 40 سنتيم. ها عندك انا وريت لكم les matelas. ارواح يدي منا دي المطرح الا خصك، دي التفريشه، دي واش حبيتي. وكاين ثاني تفريشات خاويين، يعني هذوك اللي يبغوا تاع كل يوم. هاي عندك حاجة خفيفة تاع كل يوم. ها عندك 150 تلبس لك 40 سنتيم. هم عندك فيها بزاف. كاين تاع 100,000، كاين تاع peau de chamois 140. صافي راهو عنده هنايا qualité. ارواحي لهنا وخيري في الشورات هذو، في التفريشه تاع الفارغة اللي مخدتها خاوية. هام عندك. ودائما نعاودو نذكروا بلي كاين توصيل 58 ولاية. هام عندك كاين les valises ثاني. هام عندك ثاني هادو les modèles الكبيرة 350,000. الكبيرة قال لكم الكبيرة 350 قال لكم راهي كاين فيها quantité مليح. 350 هكا ال moyen 350 فيها كاع les couleurs. صح روحوا لل tapis دروك ثاني باش نورو لهم tapis. ورينا مطارح، ورينا لكم الكوفرطات، ورينا كل شيء. هذه في ال premier choix حاجة شابه. راني ديت وحده انا منهم، حاجة بزاف هايلة. ما ديرلكش هذاك ال corps، ما تغسلكش، تلصق لك على la dalle de sol. بزاف هايلة هذه. شحال هذه؟ 350. 350 هذه. كاينه هذه deuxième choix، وهذه deuxième choix. عندك دير 200,000. هذه deuxième choix. ما ننصحكمش بها، ننصحكم تدو هذه، زيدوا دراهمكم ودو هذه حاجة. هذه انا ديت وحده كيف هادو منها خسرت لي، دارت لك شغل هكا واحد ال corps. بصح هادو لا، هادو شابين بزاف، يعني زيدي دراهم ودي حاجة شابه شغل. même هو شوف كون جا واحد اخر ما يقول لكمش تدوش ما تدوش. المهم انا على جال الصدق والمصداقيه قلت لكم صبروا عليا، نصور لكم في محل اللي نحس فيه زعما كل شيء، يعني كاين تجو ما تخافوش. وكاين هاد الشورات اللي بزاف بزاف شابين، نتمنى كل وحده ديرهم في دارها بال matelas تاعهم. حاجة شابه، صالون بزاف يهبل. لا عندك صالون جيبي له اشري له هكا. هذا روعه البنات. فيه شحال من سنتيم خويا من نروح؟ هذا نحكوا على هذا بزاف يهبل. هذا فيه 30 سنتيم. 30 سنتيم يتباع كيما راكم تشوفوا فيه، كيما هكا معاه زوج مخايد. la couleur خيري واش حبيتي. Normalement هكا تدي، تحبي تدي بالزوج، تحبي بثلاثة، كيما حبيتي تي على حساب الصالون تاعك. فيه وهذا شحال فيه؟ الباص صغير هذاك شحال فيه؟ هذاك المطرح هذا صغير شحال فيه؟ صغير 15 فيه 15 سنتيم. صح تاع 15 سنتيم شحال يدير؟ 15 سنتيم زوج ب 1250، وهذا زوج ب 1250، زوج ب 1250، وهذاك دار 1650. 1650 يعني جاي في العلو، جاي عالي يعني في الاخر. وثاني حاجة شابه، شوفوا les couleurs اللي كاينين. كاين في ال marron، كاين في ال gris. في ال gris بزاف شباب. ها هو عندك هذه منا في الرشمه قال لكم الحرة، يعني ما تخافيش، جاي بالسريفه، يعني كي يتوسخ لك القماش ولا حاجة تنحيه وتغسليه normal، يعني ما تخميش عليه. كاين في هذه la couleur، هاي عندك ثاني جاية شابه بزاف. وكاين في هذه la couleur، يعني انت تخيري واش حبيتي وتدي واش حبيتي من المحل هذا. كاين les cendriers هكا كيما هكا، كاين هذو اللي تبغي تبدل تاع شومبرتها ولا حاجة ولا عرايس ولا ثاني، هذو راهم كاينين. 100000. 100000 هادو منا كامل 100000، 3 pièces ب 100000. وهادو تاع ال peau de chameau، هادو تاع هادو تاع ماشي peau de chameau هادو. كاينه هذه في الخشينه qualité في ال premier choix، درت هذه 650. 650. وهذه ال blanc ال gris، وكاينه هذه درت 950 الكبيرة هذه. هذه في الكبيرة، هذه زعما وحده chambre تها ولا قادرة دير غير هذيك الوسطانيه هكا تحطها حاجة شابه. المهم qualité ما شاء الله. يعني هذه هي الجولة تاعنا في المحل، ان شاء الله بربي يعجبكم واش صورت لكم. même كاين عنده هكا les napperons هادو منا تاع الطابله، كاين هكا، كاين بزاف صوالح. يعني سيت نصور لكم على المفيد، يعني الحاجة اللي تسحقوها في هذا الوقت. المهم هنا واش نقول لكم، هذا هو الفيديو تاعنا، ان شاء الله بربي يعجبكم وتزوروا المحل ان شاء الله يا ربي وتشروا كامل منا العرايس كاع المتابعين تاوعي. كيما قلنا نعاود نذكركم بال j'aime وال commentaire ما تنساوش، وال partage في كل بلاصة، يعني في les groupes، عند عمتك، عند خالتك، في الميسنجر، l'essentiel في الواتساب، وين ما حبيتي partager. هنا واش نقول لكم bye bye، تهلاو في روحكم مع فيديو جديد ان شاء الله. البنات قلت لكم bye، بصح نعاود نذكركم مكان المحل وين جاي. كاسميرو هاو عندك normalement ça y est كاسميرو، دوك راكم كاع تعرفوه. وكاين محل بوطرفايه هاو عندك تاع الاواني المنزلية ومدرسة بن سهلة، هاو عندك لهنايا تلقاوه هو لهنا. بازار تهامي، بازار تهامي l'essentiel، بازار تهامي. ها راهو عندك بازار تهامي تاع ال cosmétique، ثاني عنده cosmétique ما شاء الله، كاش نهار ندير لكم جولة عنده. المهم تلقاو لهنا هذا تاع la crème منا l'essentiel، راني وريت لكم وين راه جاي بالضبط. هنا واش نقول لكم، نعاود نقول لكم تهلاو في روحكم مع فيديو جديد ان شاء الله.